اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وأهل بيته، وصل على ولي الحسن ووصيه ووارثه القائم بأمرك والغائب في خلقك والمنتظر لإذنك. اللهم صل عليه وقرب بعده وأنجز وعده وأوف عهده واكشف عن بأسه حجاب الغيبة وأظهر بظهوره صحائف المحنة وقدم أمامه الرعب وثبت به القلب وأقم به الحرب وأيده بجند من الملائكة مسومين وسلطه على أعداء دينك أجمعين وألهمه ألا يدع منهم ركنا إلا هده ولا هاما إلا قده ولا كيدا إلا رده ولا فاسقا إلا حده ولا فرعون إلا هلكه ولا سترا إلا هتكه ولا علما إلا نكسه ولا سلطانا إلا كسبه ولا رمحا إلا قصفه ولا مطردا إلا خرقه ولا جندا إلا فرقه ولا منبرا إلا أحرقه ولا سيفا إلا كسره ولا صنما إلا رده ولا دمأ إلا أراقه ولا جورا إلا أباده ولا حصنا إلا هدمه ولا بابا إلا ردمه ولا قصرا إلا خربه ولا مسكنا إلا فتشه ولا سهلا إلا أوطاه ولا جبلا إلا صعده ولا كنزا إلا أخرجه برحمتك يا أرحم الراحمين.